Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh pour communiquer en français de la cinquième année d'enseignement primaire. Aujourd'hui, nous avons une évaluation et consolidation de l'unité didactique numéro 2. On va la commencer par la communication et les actes de langage. J'exprime. On va parler juste oralement. وغادي نتكلموا على هاد الجوج ديال لي روبريك en t'aidant des illustrations. بمساعدة هاد les illustrations ci-dessous informe tes camarades sur les droits et les devoirs de l'enfant. يعني انطلاقا من هاد les illustrations غادي نتكلم في القسم مع التلاميذ على les devoirs اللي هما الواجبات و les droits اللي هما الحقوق. دونك غادي نبداو نتكلموا على les droits. Donc, هادو les droits ديال les enfants. غادي نبداو بهاد لو droit هذا. Donc, j'ai le droit de vivre en famille. يعني عندي الحق أنني نعيش في عائلة. ما خصنيش نعيش متشرد. هذا هو المقصود. خصني نعيش أسان ديال واحد لا فامي. هذا حق من حقوق الطفل. J'ai le droit d'être respecté. يعني عندي الحق أنني نكون محترم. خصني نتحترم. J'ai le droit d'être aimé. من حقي أنني نكون محبوب. يعني أنني نستمد الحب ديال الآباء ديال الناس اللي كيبغيوني. دونك J'ai le droit de donner mon avis. عندي الحق أنني نعطي الرأي نتاعي. J'ai le droit d'avoir des loisirs. من حقي أنني تكون عندي هوايات ونمارس تلك الهوايات. J'ai le droit d'aller à l'école. Donc من حقي أنني نمشي للمدرسة pour l'éducation bien sûr. J'ai le droit d'être soigné. يعني من حقي أنني نتعالج. J'ai le droit d'être protégé et de vivre en paix. من حقي أنني نكون محمي الرعاية أو الحماية ونعيش في أمان. ما نعيش أنا في الحرب. نعيش في السلام. J'ai le droit d'être bien habillé. من حقي أنني نلبس مزيان. J'ai le droit de bien manger. عندي الحق أنني ناكل مزيان. دونك هادو هما لي دوفوار لي droits اللي كاينين في هاد لا بروميير بارتي. دابا غادي نتكلموا على لي دوفوار. جو دوا. لاحظتوا هنايا كنقولوا جي لو دروا. هنا جو دوا ريسبكتي ما فامي. اذا دابا شكون هو هاد الحق؟ هاد لو دوفوار شكون هو المقابل ديالاش؟ هو المقابل ديال جي لو دروا ديتر ريسبكتي. اذا هنا هاد الحق هذا كيقابلوا هاد الواجب. جو دوا ريسبكتي ما فامي. عاوتاني كيما انا كنبغي نتحترم كذلك خصني نحترم لا فامي. جو دوا ايكوتي لي كونساي دو مي بارون. خصني نسمع النصائح نتاع الاب والام نتاعي. جو دوا اوبيي ا مي بارون. دونك خصني نطيع الوالدين نتاعي. Je dois ranger ma chambre. إذا خصني يعني ننظف ونجمع لا شومبر ديالي. ما نخليش يعني ديك لا شومبر هكا يعني مشتتة ومتسخة. خصني نجمعها أنا ننظفها إتسيتيرا. كل حاجة نحطها بلاصتها. Je dois prendre soin de ma santé. خصني نهتم بالصحة نتاعي. ما نخليش الصحة نتاعي عرضة للأوساخ والأمراض وإتسيتيرا. خصني نهتم بالصحة باش تكون عندي صحة جيدة في المستقبل. Je dois aider ma famille aux travaux de la maison. خصني نساعد الوالدين نتاعي في الأعمال المنزلية. دونك هذا واجب. Je dois aimer ma famille. إذا خصني نحب
يعني العائلة نتاعي. كيما هنايا عاوتاني كاين الحق انني جو دوا اتر ايمي، كيما انني كنبغي انني نكون محبوب كذلك خصني يعني نكون كنحب العائلة نتاعي. دونك هادو هما لي دوفوار اي لي دغوا. دونك في لا كلاس يعني شنو خصك دير؟ خصك هاد لي دوفوار وهاد لي دغوا تكون كتعرف تعبر عليهم. مثلا غير تجي تهضر على واحد لو دوفوار غادي تقول جو دوا، وفاش تجي تتكلم على لو دغوا غتقول جي لو دغوا. دونك هادي هي الجمل. دونك هادو هما جوج د العبارات. دونك جي لو دغوا، جو دوا. اذا هادي الا بغيتي تتكلم على لو دوفوار لو دغوا، وهنا الا بغيتي تتكلم على لو دوفوار نتاعك. دونك غادي نمشيو جو ريانفيستي. On te donne des images ci-dessous, dis ce qu'un enfant doit faire à la maison. Donc هنايا واش هنايا الامر كيتعلق بلي دوفوار ولا بلي دغوا؟ دونك دوا، فاش كنسمع دوا سي لو فيرب دوفوار، ومن تما جات كلمه دوفوار. سيتادير شنو هو الواجبات ديال المتعلم ديال عفوا ديال الطفل داخل لا ميزون، يعني في المنزل. اذا من خلال هاد ليماج هادي دونك شنو هو الواجب نتاع المتعلم؟ il doit faire ses devoirs. دونك هنايا الا بغينا نكسبريميو غنقولوا دونك l'enfant doit faire ses devoirs avant de dormir مثلا. دونك هذا الواجب الاول اللي كتعبر عليه الصوره. الصوره الثانيه دورميغ طو، يعني الطفل ما خصوش يسهر بزاف، خصو ينعس شويه بكري. علاش؟ لان المده ديال النوم ديالو خصها تكون اكبر مثلا بالمقارنه مع لي زاديلت. دونك l'enfant doit dormir tôt. Donc il ne doit pas مثلا dépasser 23 heures ديال لو سوار. دونك هنايا الصورة الأخرى شنو كتبين؟ se brosser les dents. دونك l'enfant doit se brosser les dents avant de dormir ou là après chaque repas ou là quelque chose comme ça. Donc هادو هما les 3 devoirs. يعني l'essentiel هنا هو اننا خصنا نكونوا كنعرفوا نعبروا بدوا. دونك فوالا بالنسبه لهاد لاباج هادي سي اون كومونيكاسيون. حنا تحدثنا شفويا. لا بروشين فوا on va voir la page suivante.